يا هلا يا مرحبا، اهلا وسهلا اخوان، مرحبا بكم. اكتشفوا معايا المنظر الجميل واكتشفوا معايا الخضور الجميله، اللون الاخضر مع اللون الازرق شو بيعطي النعومه، ما شاء الله تبارك الله الرحمن. اجيو تكتشفوا معايا parc اولانتيكو، الكورنيش ديال مدينة العرائش، الاستعدادات الصيفية ان شاء الله. الموسم الصيفي حاليا، كيوجدوا في القهيوات، كيقادوا في الامور تما. شحال من حاجة تقادات وشحال من حاجة مازال ما وجدات وشحال من حاجة كتوجد قريبا العاجل ان شاء الله. من الواحد الشهر او 20 يوم maximum غادي تكون ان شاء الله واجد المنطقة تما والكورنيش العرايش واجد باحسن حال ما شاء الله. كتشوفوا معايا القهيوات، كلشي مقاد، كلشي كيتقاد، باقيين كيزيدوا تحسينات من عندهم. عجبني الجو، يلا حتى من الصباغه كتبدل، كلشي ما شاء الله كيوجد. شي حاجة خسرات تما كتقاد. بالخصوص انا كنحماق على هاد البلاصة هادي بالضبط. تقريبا هاد المكان الكثير الكثير الناس اللي متبعيني على الفيسبوك وعلى اليوتيوب، بالكثير هاد البلايص هادو كنكون فيهم، خصوصا هاد القهيوه هادي بالضبط، هادي كنكون فيها دائما تقريبا كل عشية ما شاء الله. شوفوا المنظر، شوفوا شني كتشوفوا، تبارك الله، البحر والباطوات داخلين ما شاء الله، ومن العرايش غنية عن التعريف، و les cafés على البحر ما شاء الله كاملين. يوميا يوميا كتشوفوا هذا المنظر ما شاء الله، les bateaux قدامكم خارجين داخلين. كاين واحد الاصلاح تما كيبان لكم في parc اولانديكو، راه شي شوية البحر تما ما صافيش. تما كاين واحد الاصلاح، كيصلحوا واحد الطريق اللي هي جات على الكورنيش على البحر. بلاصة مزيونه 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 وكتستحق ان الانسان يجي يجلس تما ويرتاح تما. بالنسبة لي انا كنمشي تما كنفرغ ال stress اللي عندي. ونزيدكم واحد الحاجه، انا كنعرض كاع les fans ديالي، كنعرض عليهم كاملين، والناس اللي حضروا اللي وقفوا حتى لهاد المرحلة في الفيديو، كنعرض عليكم كاملين بكم، مرحبا بكم للكورنيش مدينة العرائش. واكيد اكيد اذا جا شي حد واخا ماشي من مدينة العرايش، واخا اذا جا شي واحد اكيد غادي اذا كتب غادي تلاقاني تما وغادي يلقاني تما. وان شاء الله قريبا غادي يكون واحد l'interview تما مع واحد الشخص تما في الكافي. منظر جميل جدا. انا شبرت لكم عاود واحد ال bateau اخر يلاه داخل في حاله راجع من الصيد، راه ما شاء الله تبارك الله، راه شي اجواء كتكتشفوها ما نقدرش نقول لكم. وعاد الصوت ديال المواج اللي كيضربوا حداكم، كيضربوا تما في الصخر في الحجر ما شاء الله. يعني اللي كيبغي يسمع الصوت ديال البحر واللي كيبغي يسمع الصوت ديال المواج واللي كيبغي يسمع انك تضرب بهذاك الصوت هكذا كيضرب تبارك الله في الحجر، خصوصا هاد الحجرة بالضبط، هاد الحجرة هادي ما شاء الله على صوت كيضرب فيها. كنجي تما كنطلب كويس داتاي هكذا ولا برير داتاي صغير، كتجلس كت entendre تما. الطلبات مفتوحين، بغيتو اتاي، بغيتو قهيوه، اللي بغيتو تما كلشي موجود، المشروبات كاملين كاينين. مكان هادئ هادئ جدا، خصوصا انا كنمشي قبل العصر شوية، تشوفوا الدنيا خاويه. كتمشيو قبل العصر كتكون الدنيا خاويه، في العشية طبعا كتعمر لانه كيجيو ليها الناس اللي كيعرفوا ليها واللي كيبغيوها بحالي تماما. غير انا كنحاول نمشي قبل، كنمشي بكري وانا كنجي بحالي على بكري. المهم مرحبا بكم.